هلو شباب. بارحة من يذكر ال vlog اللي او الفيلم اللي صورته البارحة على نهر برازوس؟ نهر برازوس هنا كنت واقف بالضبط، هنا كنت واقف لما كنت اصور، شفتوا النهر هذا ايش قد كان المنسوب مالته لي جوا. بس انتم شنو؟ بس باعوا المي لوين صعد، باعوا الاشجار ذيك، باعوا الاشجار، لحظة، باعوا الاشجار شلون انطمت. البارحة انا كنت هنا أنا اصور بالمناسبة بنفس النقطة هذه، بنفس هاي النقطة كنت اصور. باع الاشجار شلون انطمت. طبعا هسه يعني اكيد 100% يعني انا ما اريد انزل، لانه تلقى دار مداري الله العالم، تماسيح، حيايه. هذا باع الجسر. okay هسه تقريبا ساعة ايش قد والله؟ هسه الساعة 6:46، 6:46 بتوقيت هيوستن. وطبعا هذا المطر ما انقطع. دقيقة. okay بتلحق هاي، هم بتلحق. okay انزل، خلي انزل. لحظة شباب، خلي انزل، خلي في جو الجسر. خلي انزل، لا خلي انزل. okay ذولاك يمين الناس. alright شو اجيب وياي؟ لحظة يا ولد، بس هلا احط.